عشر مباركة على أهل التقى والبر والإحسان، هي أفضل الأيام في الدنيا فكن فيها مجدا واستبق لجنان. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إكمالا للأعمال التي تتأكد في العشر، الأضحية هذه أولا حكمها سنة مؤكدة، والسنة المؤكدة إذا جاءت هي قريبة من الواجب، ولذلك قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من وجد سعة فلم يضحي فلا يقربن مصلانا. إيش الفائدة من هذا الكلام؟ يعني بعض الفتاوى تجد أحيانا من خلال سماعك تقول إن تكاد يعني تقول وإن كان ما قال ذلك تحس إنها يقول إنها واجبة. لا، هي سنة مؤكدة قريبة من الواجب، اللي عنده سعة لا يتركها، لأنه قال في الحديث: ما تقرب المتقربون في يوم النحر بأفضل من إراقة الدماء، فطيبوا بها نفسا فإنها تقع من الله بمكان قبل ما تقع الأرض، وتأتي بأظلافها وبأشعارها وبقرونها وجلودها. هذه الأضاحي في ميزان الإنسان يوم القيامة، ويستحسن أن الإنسان أن يأتي بالأضحية على أكمل شيء، يعني ما فيها عيوب، وكل ما كانت كاملة الأوصاف سمينة غالية الثمن كل ما كان ثواب الإنسان أعظم. يعني بعض الناس يقول لا تأخذك شيء سمين وكذا، لا، هذا قربان تتقرب به إلى الله سبحانه وتعالى، ويحرص الإنسان على أدائها، لأنها من أفضل ما يعمل به الإنسان في يوم النحر. وفيه ناس متسائلين فيها، لكن اللي ما عنده ساعة وما يقدر وما يستطيع هذا فلا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لكن يحرص الإنسان عليها. أسأل الله العظيم أن يجعلنا وإياكم من الهداة المهتدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. هي أفضل الأيام في الدنيا فكن فيها مجدا واستبق لجنان. استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان.